السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي أولى ثانوي لغات. أهلا وسهلا بيكم. معكم مستر أحمد أورا. إن شاء الله بإذن الله النهاردة معانا poetry، معانا قصيدة الترم التاني on his blindness. قصيدة جميلة جدا جدا من الشعر الديني اللي كتبه لنا الشاعر الكبير جون ميلتون. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. القصيدة بتاعتنا اسمها On His Blindness. On His Blindness جون ميلتون كتبها. و On His Blindness يعني أثناء عماه. On هنا بديلا ل when he was blind لما كان أعمى. on his blindness أثناء فترة العمى. علشان نعرف موضوع القصيدة on the occasion of the poetry and the poem, the occasion of the poem، علشان نعرف المناسبة بتاعت القصيدة زي ما بنقول. جون ميلتون was born. John Milton was born in London in a rich religious family. جون ميلتون كان اتولد في لندن طبعا لعائلة دينية غنية. وخلي بالك من موضوع عائلة غنية دينية، لأن الوازع الديني والتاتش الديني والشعر الديني قايم على القصيدة كلها. His family brought him up for a post in the church. عيلته كانت بتربيه من أجل موضع وموقع وبوزيشن في الكنيسة. عيلته كلها كانت عيلة دينية and patriarchal، كلهم كانوا بطارقة وقساوسة. ولكن since his teen years، ومنذ فترة شبابه، he was dedicated to poetry. هو كان مكرس نفسه ومسخر نفسه من أجل الشعر. And he had a strong belief that he has created to fulfill a certain duty. وإنه كان دايما عنده فكرة إنه واعتقاد قوي جدا بإن he was created، هو تم خلقه وربنا خلقه to fulfill a certain duty، لكي ينجز مهمة أو واجب معين through his bounds، أثناء أو من خلال كتابته للشعر. he wished لو حبيبي لو انت ما لقيتش الكلام اللي انا بقوله قدامك بالانجلش على الشاشة، اعرف انه موجود في المذكرة، فانت بتفتح المذكرة جنبك برضو علشان المذكرة موجود فيها شرح غير اللي موجود على الشاشة. He wished to be a priest, but he gave up the idea due to the sins committed in the church. هو كان بيتمنى أن يكون كاهن، ولكن بالنسبة له يعني فقدانه لحاسة البصر، ولأنه فقد بصره at early age he lost his sight، فقد بصره في عمر مبكر. he thought that poetry had a moral purpose، وقال إن الشعر بالنسبة له غرض وله هدف أخلاقي ومغزى أخلاقي كبير. When Milton began to write poetry, he was a student in the university. لما ميلتون بدأ يكتب الشعر كان طالب في الجامعة.
his masterpieces واحدة أو من أفضل ما كتب Paradise Lost و Paradise Regained. وطبعا Paradise Lost قصيدة Paradise Lost قصيدة دينية جدا جدا جدا، بتتكلم على فقدان الجنة عن طريق سيدنا آدم and Eve، آدم وحواء. طيب نبدأ مع بعض بالقصيدة، وبعدين إن شاء الله نرجع نشوف مع بعض الأكتت والسيستت وما إلى ذلك. طيب الشاعر بيقول when I consider. احنا دلوقتي هنبدأ الستانزا هنبدأ السونت بتاعتنا، وهنبدأ زي ما انتم عارفين في دراستنا للسونت ان احنا هنبدأ بالأكتت الثماني اللي هو ال8 سطور، ثم السيستت اللي هم ال6 سطور. عارفين ان الاوكيجنال سونت السونت اللي بتتكلم عن مناسبة زي المناسبة الدينية اللي قدامنا بتتكون من 14 سطر، 8 سطور الأكتت و6 سطور السيستت. طيب الشاعر بيقول when I consider how my light is spent. when I consider كل ما بفكر، consider هنا think، كل ما بفكر how my light is spent كيف ذهب نوري. يقصد بالماي لايت my eyesight يعني نور، أو النور هنا هو نظره ورؤيته بالعينين. فبيقول when I consider how my light is كل ما بفكر كيف how my light is spent بمعنى has gone أو gone out أو finished أو no longer burns لم يعد يضيء. كل ما أشوف أو كل ما أفكر كيف لم يعد نظري يضيء، أو كيف ذهب بصري. R-E طب half my days in this dark world and wide, and that one talent which is this to hide. بيقول لي بعد كده ER بمعنى before قبل، half my days بيقول قبل نصف أيام أو قبل منتصف عمري. in this dark world and wide أنا بقيت عايش لوحدي في هذا العالم المظلم والواسع، لأنه بصره تم فقدانه، ولأنه فقد أو سلب أو أخذ بصره. line 3 السطر الثالث and that one talent which is this to hide. وهذه التالنت الهدية الربانية لما راحت منه أصبح وكأنه يعيش حياة، ولكن في نفس الوقت حياة الموت أو أقرب إلى الموت. هو حاسس بأنه بفقدان هذه الهبة الربانية، بفقدانه لبصره which is this to hide يعني التي جعلته أقرب أو يختبئ من الموت، لأن الموت بالنسبة للشاعر هو فقدان
بصره، وهنقول هو ليه بالنسبة له الموت أقرب إلى فقدان بصره. بعد كده lodged with my useless. السطر الثالث line 4 lodged with my useless though my soul more pent. بيقول بعد كده lodged يعني made to live أو made to stay. و made to live يعني جعل فقدان البصر جعله يعيش أو جعله يبقى في الحياة بلا فائدة من وجهة نظره، وكذلك روحه. though my soul more bent، وكأن روحه كمان أصبحت anxious غاضبة and willing to death، وأصبحت يعني روحه أقرب إلى الموت. line 4 to serve there with my maker and present. نخش على معاناة الشاعر. to serve بيقول إن حياته أصبحت أقرب إلى الموت لأنه يريد أن يخدم، لأني أريد أن أخدم. to serve there with يعني with it لكي أخدم بها my maker لكي أخدم بها الخالق، خالقي الله سبحانه وتعالى. فالشاعر في منتهى حزنه وزعله ويأسه لأنه عايز يخدم بروحه ربنا سبحانه وتعالى، وطبعا فقدانه لحاسة بصره جعله منه إنسان في وجهة نظره إنسان مش عارف يخدم ربنا، أو إنسان غير مكتمل الحواس، ففقد حاسة وهي حاسة النظر، فكيف له أن يعيش أو يخدم ربنا سبحانه وتعالى. رجع بعد كده والشاعر في لاين 6 قال my true account and the present my true account. present وكي أقدم my true account يعني أفعالي الجيدة وحسناتي في الحياة. أنا عايش أخدم ربنا وأقدم حسنات وأقدم معروف وأصنع معروف في الحياة. least he returning child. least طبعا أنا عايز أخدم ربنا وأقدم حسنات في هذه الدنيا خشية أن least LEST اللي في line 6 خشية أن he returning child خوفا من أن child اللي هي لوم blame scold توبيخ. يقول أنا عايش في الحياة وعايز أخدم ربنا وأقدم صنيع وأقدم معروف وأقدم الخير في الحياة خشية أن يلومني يوبخني، خشية من أن ربنا يزعل مني. لغاية ما جينا لقمة أو ذروة الشكوى وقال doth God في line 7 doth God exact they labor light denied. doth God هل ربنا exact يريد demand يطلب required day labor هل ربنا بيطلب أو بيتطلب أو يحتاج day labor light denied
هل ربنا محتاج العمل والصنيع المعروف وانه يعمل اعمال الخير من واحد نظره مفقود، نظره فقد؟ طبعا ده اكبر سؤال محطوط في البايم كلها، سؤال ذو فلسفة دينية. كيف يمكن لله، كيف يمكن للرب أن يتقبل عمل إنسان فقد بصره؟ رجع الشاعر في آخر سطر خالص في لاين 8 في الأكتت الأولاني في الستانزا، وقال I fondly ask، أنا بسأل هذا السؤال، fondly بغباء، أنا بسأل هذا السؤال foolishly بغباء، but patience to prevent، ولكن ما عنديش صبر علشان أمنع نفسي من هذا السؤال. وصلنا لقمة الشكوى بأن الشاعر ذو الخلفية الدينية اللي أسرته كانت rich and patriarchal and religious، اللي أسرته كانت أسرة غنية وأسرة كلها بطارقة وقساوسة، اللي نفسه يخدم ربنا، ولكن هو جه للسؤال الفلسفي: ازاي ربنا هيطلب ان الانسان الغير مكتمل الحواس، الانسان الاعمى، يكون بيقدم اعمال الخير وصنيع المعروف؟ بقول انا بسأل نفسي هذا السؤال ولكن صبري نفس. طيب الاستانزا دي كلها تساؤلات وشكوى من الشاعر. طيب يلا نشوف السيستت. احنا شفنا الاكتت الثماني، يلا نشوف السيستت مع بعض، الست سطور التاني. بقولي بعد كده احنا دلوقتي وصلنا بقمة الشكوى لدى الشاعر، يلا نشوف الإجابات الربانية، يلا نشوف رد ربنا عليه، يلا نشوف كيف استطاع الشاعر تحويل دفة الشكوى من شكوى إلى منح ربانية. يلا نشوف الشاعر بعد كده ايه اللي كتبه ولا قاله. بيقول لي that murmur اللي هي الميوترينج، اللي هي الشكوى بصوت عالي او التمتمة. عارف لما حد مثلا يزعلك وبتاع خلاص بقى، التمتمة دي. فبقول التمتمة دي soon replies، التمتمة دي اترد عليها بسرعة. God does not need، الرب ليس في حاجة. doth اللي هي DOTH اللي هي does DOS. طبعا الرد soon replies، الرد الإلهي بأن الله ليس في حاجة إلى either man's work or his own gifts، أن الرب ليس في حاجة إلى عطايا وصنيع الإنسان. يعني بالبلدي كده، الله الغني عن اللي انت بتعمله يا عم الحاج. ربنا سبحانه وتعالى مش محتاج من الإنسان إنه يخدمه، أو مش محتاج منه صنيع المعروف. و his who best bear his milk yoke their him best. Bear his mild yoke they serve him best. ربنا يعني الرد
الإلهي أو الرد الديني بأن ربنا مش في حاجة إلى هدايا وصنيع الإنسان. Mildioki is a reference to the very slight burden that man has to bear. Mildioki هي الأعباء اللي بيشيلها الإنسان اللي بيحملها الإنسان على كتفه. Serving God is not that great task. طبعا خدمة الرب ليست بالمهمة العظيمة and therefore the burden yoki is not such a strain. طبعا كلمة يوكي يقصد بيها خشبة الإنسان بيحطها على كتافه علشان يشيل عليها الأشياء. وكأن الشاعر بيقول يعني ربنا بيقول بأن أنت هتخدم ربنا في إيه؟ هل أنت بتحمل نفسك وبتحمل جسمك أعباء إضافية زيادة عليك؟ طبعا هو ربنا سبحانه وتعالى يقصد بهذا، أو الشاعر بيقول إن جاد عايز الجاد عايز من الناس، من البشر، من البيبل to obey him، مش يزودوا أعباء إضافية عليهم. ما تشيلش نفسك هموم، اسمع كلام ربنا وخلاص. طيب. His estate is kingly. في line number 4 يقول his estate. طبعا ربنا his estate ربنا هو ملك الملوك، ملك الملوك. and thousand at his bending speed. وآلاف من الأوامر بينفذها طبعا لكل العبيد، وبيخدم بيها كل الناس بسرعة جدا. and post or land and ocean without rest. وطبعا كل هذه العطايا والمنح الربانية سواء كانت في الأرض overland أو ocean في اليابسة أو في المحيط في الماء، هي لخدمة جميع البشر بدون راحة. وربنا سبحانه وتعالى لا يتعب ولا يكل ولا يمل من خدمة هؤلاء. They also serve who only stand and wait. بيقول إن الآلاف اللي بيسمعوا كلام ربنا وبيطيعوا ربنا وبينشروا الخير في الأرض واليابسة، هم دول الناس اللي بيسمعوا كلام ربنا. لأن آلاف الناس النشيطة اللي بتشتغل ليل ونهار وبمنتهى البساطة بتشتغل بصبر وبيسمعوا كلام ربنا وبيطيعوه، هم دول العبيد، هم دول عبيد ربنا، الناس الكويسة اللي تسمع كلام ربنا سبحانه وتعالى. بكده يبقى انتهت القصيدة بتاعتنا بعد ما شرحناها. الرايم سكيم القافية بتاعتي في الاستانزا الأولانية الرايم سكيم A B B A A B B A. وطبعا بالنسبة للقصيدة when I consider figures of speech, when I consider how my life، طبعا ده ميتافور استعارة، لأن الشاعر أخذ صورة النور، شبه النور وكأنه هو بصر الإنسان. I fondly ask but patience to prevent. طبعا personification، he personifies patience like a person that can talk. فهنا I fondly ask طبعا personification.
طيب الالتريشن موجود في وورلد ووايد ودايز ودارك وماي ميكر ومي وماي ومور وليبر ولايت وداز وداي ودينايد وبيشنس وبريفنت. The poet thinks how he lost his sight while he was young. طبعا الشاعر كان بيفكر في فقدان بصره من وهو صغير. He was البارافريز he was sad for living in dark world. كان حزين انه عايش في عالم مظلم. He preferred death. هو كان بيفضل الموت. To living without his sight انه يعيش بدون نظر. He had eyes but they were useless. انا عندي عينين بس ما بيشتغلوش. As he couldn't see لانه ما كانش بيشوف بيه. He said that he couldn't serve his God as he was blind. ما كانش قادر يخدم ربنا لانه أعمى. He wanted to work hard to please God. وانه عايز يشتغل لكي يسعد الإله، يسعد ربنا. He asks if God expected him to serve work and pray while he was blind. وكان الشاعر طرح التساؤل اللي قلنا عليه، كيف لو يتوقع انه يخدم، كيف لربنا يتوقع انه يخدمه، هو ربنا متوقع منه انه يخدمه ازاي وهو اعمى، ويصلي ويعبده وهو اعمى. طبعا patience gave the answer to the question. الصبر هو اللي اعطى الاجابات لهذا السؤال. I fondly ask السؤال الغبي او السؤال الغبي اللي هو سأله، لان ربنا سبحانه وتعالى مش محتاج من هذا الانسان انه يشتغل. يقول لي بعد كده الرايم سكيم بتاعنا في الاستانزا في الاوكتت. احنا قلنا الاوكتت السيستم السداسي سي دي اي سي دي اي، وعندي alliteration for not ونيد بير بيست his وهم وهاز serve وstand وبير وبيست وover وosh. Bully patience says to him that God doesn't need his service. الصبر طبعا بدأ يرد عليه والإجابات الربانية عن طريق الصبر بأن ربنا مش محتاج منه خدمات ولا إنه يصلي له ولا إنه يشتغل. God doesn't need man to use the gifts that he has given to him. وإن ربنا مش في حاجة للإنسان إنه يستخدم هذه العطايا والهبات اللي ربنا اداها. God only wants people to obey him. ربنا عايز الناس تسمع كلامه وتخضع لإرادته and submit to his will. He is a great king. Lots of people are active in his service all time. ربنا ملك عظيم. آلاف الناس نشطة وبتعمل من أجله وبتخدم كل حاجة في البر والبحر بدون راحة. والناس اللي بيخدموه دول the people who are patient هم ناس صبورين. they stand and wait. دايما بيقفوا كده وينتظروا وبيستنوا منح ربنا ليهم وعطايا ربنا ليهم. طيب آخر حاجة عايزين نقولها بأن احنا قلنا ان الاوكتت بيتكون من من 8 سطور. ان الاوكتت مقارنة جميلة ومهمة. the difference between الاوكتت and sextet. الثماني الاول 8 سطور كان فيهم questions الاسئلة البروبلمز المشاكل، ان الشاعر بيشتكي من فقدان بصره. ميلتون speaks about himself. وكان بيتكلم عن نفسه وكان بيقول I وكان بيقول me وكان بيقول my sight وmy light، أنا ونفسي ومشاكله. في الست سطور بدأ answer
بدأ يجاوب السوليوشن، الحل. ميلتون speaks about God. ميلتون كان بيتكلم طبعا على ربنا سبحانه وتعالى، عشان كده كان بيقول he أو his أو him. طيب سؤال مهم جدا طبعا، بيقول لي why is the sestet more important than the octave؟ ليه السيستت أهم من الأوكتاف؟ The sestet is important because it gives the solution، هو اللي بيدي الحلول. Accepting God's will، القبول بإرادة ربنا لمشكلته to the problem. His madness for losing his eyesight، وإنه هو يعني كان أشبه بهوس وجنون لفقدان بصره، وكأن الرد الرباني accepting God's will، قبول إرادة الله. It shows the poet a religious belief، وده السيستت بينت قد ايه الشاعر كان رجل عنده معتقدات دينية، وانه the poet is nothing compared to God، وان ربنا لا يقارن بأي حد، وان الشاعر لا شيء مقارنة بربنا. طبعا هنلاقي في المذكرة الجزء ده برضو مكتوب الاوريجينال ايطاليان سونيت فورم. طبعا احنا خدنا الشكسبيريان الترم اللي فات في سونيت 18، لا احنا عندنا الاكتت والسيستت، ال8 وال6، مفيش هيرويك كابلت زي سونيت 18 ويليام شكسبير. طبعا عندنا غير الفرق ده في برضو في المذكرة التبرير ان الشاعر arrogant، كان متعجرف، والسؤال بتاع هل ربنا منتظر مننا الشغل، منتظر من حد ما عندوش حاسة البصر الشغل، وهكذا. مكتوب طبعا بان ربنا سبحانه وتعالى مش محتاج من هذا الانسان انه يشتغل. اخر حاجة عايزين نقولها ان الايامبيك بنتامتر، القصيدة طريقة كتابتها قايمة على البيانتك الايامبيك بنتامتر. ده بحر من بحور الشعر زي ما موجود قدامك. الميتر الوزن او الشعر، الوزن بتاع القصيدة قايم على الايامبيك بنتامتر، وده النظام المتريك باترن. البحر من بحور الشعر او اسلوب الكتابة انه قايم على ان الانسان بيذكر الشعر بيذكر 5 كلمات ورا بعض، الاسترس فيهم على المقطع التاني، زي when I consider who my life is spent، ان الاسترس بيكون على المقطع التاني. وطبعا هو القصيدة هنا ان الجزء الاولاني مش عليه ستريس، والاسترس على الاخر طبعا، لان الشعر الديني كنمط كتابة لازم بتبدأ بصوت خافت لانك بتتكلم في الدين، وبتنتهي بصوت اقوى لانك بتتكلم عن الحق، وبتتكلم عن الدين. انك بتبدأ بالاحترام والصوت الواطي والصوت الخافت، ثم يكون في ستريس وهي كلمة الحق. فانت الادب الديني او الريليجيوس بويتري، الشعر الديني، دايما قايم على الايامبيك بنتامتر. الايامبيك بنتامتر انك بتكتب 5 ازواج من المقاطع. المقطع الاولاني مش عليه ضغط، باكله في الكلام. المقطع التاني بيبقى عليه ضغط، ولو بصينا على المقاطع اللي عليها ضغط هي المقاطع اللي الشاعر عايز يوصل بيها الفكرة الدينية القوية، فخلى المقطع اللي عليه ستريس هو المقطع او الجزء اللي فيه تساؤل قوي خاص بالدين.
لغة القصيدة لغة واضحة، باين على الشاعر الخلفية الخلفية الدينية highly biblical، انه عنده خلفية انجيلية. لما قال his gifts عطاياه وعطايا الرب، و his milled yuki، قلنا الميلد يوكي الخشبة اللي بيشيلها الإنسان على ظهره علشان يشيل عليها الأشياء، أو الخشبة الميلد يوكي الخشبة اللي بيحطها، اللي بتتحط على ظهر الطور علشان تتحكم فيه. وده كان بيستخدمها علشان إن الإنسان يبقى عامل زي الخشبة اللي بيحطها الطور على ظهره في الانسياق والانصياع إلى كلام ربنا سبحانه وتعالى. خلصنا القصيدة، أتمنى تكون عجبتكم، وأتمنى نكون وفقنا فيها، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.